السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اول حاجة بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه. توحشتكم البنات، كل وحده بالاسم ديالها، وحده وحده. اليوم ان شاء الله جيت بهذا الفيديو هذا تحت طلب بعض المتتبعات الكريمات. بالنسبة للماكينه هي من النوع القديم سانجير. بالنسبة لهاد ثلاثة الشرطات كاين بعض الاخوات عارفين اشنا هما الشرطات، ولكن ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله غادي نشرح لكم. هاد الشرطات كيتعلقوا بالعراض. هذيك الدائرة ما عندناش بها غرض، مادام كنطرزو ما عندناش بها غرض. بالنسبة للعراض البنات، البنات كيسولوني بزاف، اغلبية ديال البنات كيسولوني على العراض، كيفاش كتعرضي، واش كتخدمي النيشان، يعني ما كتعرضي ما والو. هذيك البلاصة البنات كنحطوا عليها الركبة ديالنا، هاد العراض هذا كنحطوا عليه الركبة ديالنا. هاد العراض دورت ليه التوب ودرت ليه السكوتش. العراض والركبة، هاد البلاصة هادي هي فين كنحطوا رجلينا وكنوركوا عليها وكنوركوا على العراض، يعني كنوركوا عليهم بجوج. هنا في كيوسع داك العراض، هادوك البلايص اللي فيهم ثلاثة الشرطات تما في كيتحرك العراض وكيوسع، يعني كتمشي على حسب الشرطات اللي بغيتي. بالنسبة لهاد الشرطات التحتانيين هادو كتحركوهم، اللي بغى الشرطة اللي كاينه على اليمين كيدير اليمين، اللي بغى الشرطة على اليسار كيدير الشرطة على اليسار. هي دايرة بحال الشكل ديال حل سد مجنبه. هاد الوسطانيه، هاد الخط الوسطاني هو باش كنخدمو ديما، يعني ديما هذاك داك الساروت يكون في الوسط في الجهة الوسطانيه. هاد الدائرة ما عندنا بها غرض، يعني مادام كنطرزو بالماكينه ما عندنا غرض. هذا البنات الميزان، انا كنهضر معايا مع البنات المبتدئات اللي كيسولوني، اغلبية كيسولوني في الميساجات في التعاليق. بالنسبة للبره كيف ما قلت لكم البنات، البره باش كنخدم 90 14 talon غليظ. هذه بالنسبة للماكينه ديال سانجير. بالنسبة لل Brother 90 16 باش كنخدم، باش كنت كنخدم الماكينة راه كانت عندي Brother. كيف ما كتشوفوا البنات هذاك هو الموتور كبير. انا باش خدامه كان عندي ديال الشبكة صافي وحيدته، درت الموتور كبير، واخا كيكون فيه صداع ولكن ماشي مشكل. لقيتوني كندير ليها nettoyage. مازال ما كملت الصراحة، قلت علاش لا ندير، علاش لا ما ندير فيديو. هاد السوارت هادو هما باش كنشعل الماكينة وكنطفيها، مادام دايرين موتور كبير راه ضروري غيكونوا دوك السوارت. المهم هذه هي الماكينة، اللهم بارك، الخدمة ديالها زوينة تبارك الله. المهم هاد الفيديو هذا كتوضيح للاخوات. واحد الحاجة بالنسبة لداك التوب اللي دورت على الماكينة هذاك، كينفعني ملي كندير الزيت للماكينه كتهبط ديك الزيت، كتمشي direct لداك الزيت كيشربو، كتشرب الزيت. هادوك الفلايت او les barils كنشد بهم الفيزلين ولا كنشد بهم الورقة في المرمى، كينفعوني بزاف. هذا راه العراض، واحد مشى وواحد بقى، هادو السوارت كيتعلقوا بالعراض. يلا البنات، السلام عليكم ورحمة الله.